عليك كيف حالك؟ اهلا وسهلا. عارف المقابلة حقك تمام؟ الحمد لله تسلم. والله تمام. نزل الحين الثاني البخيتي محمد هو اخوك. اخوي من امي وابي. من امك وابوك؟ ايوه. اصغر منك ولا اصغر؟ لا لك بد من 3 سنوات. انت المقابلة كانت حاليا. تسلم والله في هذا عالية. واذا عاد يعمل اي مقابلة احنا نزودك بعض الاشياء. على طول والله عليك لا شيء حاجه احنا تواصلنا في معلومات. هذا اصحابنا قول لهم احنا امس خلينا لهم المجال من احسن ما يمكن. مجال كويس وكان يعني حتى كل الناس في الاطراف دع الى شيء. لا ما هم كلهم بيقولوا لي وين كان بيجي بينك من انا مع اصحابنا ولا تعب. زي يا حبيبي. والله ما هي انا. زي اذا في شيء جديد بنتواصل معك. على طول في اي وقت ان شاء الله. لحظه. ايوه. قل لهم اذا في مقابله جديده طارئه كلهم على عبد الله صالح سلم السلطه في 2011 في 2012 تجنبا لإراقة الدم. صاحبنا ليش ما يرحل ويتجنب إراقة الدم؟ انت لو تشوف ايش فعله اكثر مني عندي. يسلم التعبير عام. ما فيش فيها شيء يسلمها لأنصار الله. ايش فيها؟ والله اني حلبط عليهم بلا بايح نبو الامانه. ولا شيء يسلم السلطه لأنصار الله. علي عبد الله صالح سلمها للائتلاف هذا الائتلاف المؤقت او ما يسمى المرحله الانتقاليه. هذا يسلم المرحله الانتقاليه والناس يتحاكوا. لا والله ما تسليمك للسلطه انه كان خطوه رائعه جدا. يا استاذ علي ليش ما يقتدوا بها؟ ما بيطلبوا لنا الروائح الكريهه، ما يطلبوش الروائح الزينه. بس بيني بينك والله اني منزعج شويه. امس وقع تعرف انه حتى لا جنب البيت حقه. يعني انا جيت امس لا جنب البيت حقه وانقلوا حول الباب يعني. والعسكر حقه تكونوا منهم 10 وقتلوا 1 أو 2 من حق الحراسه حق البيت. حق بيت الرئيس. حق بيت الرئيس. انا كنت امس بيني وبينك هناك يعني اتصل لي جلال وصرت له هناك. كنا نقدر بشوي يا اخي مع الوضع معك. يخلصنا ويسلم السلطه يسلمها وهو عايز في التاريخ. ايوه والله انه عايز التاريخ بعد معكس الا الانتخابات انا كلنا ما فيش مش عارف. انت عارف انا قلت دحين انا لما سلمت السلطه مش وعي. لا مش عايز بالعكس. انت فعلتها يعني ختمتها خاتمه رائعه جدا. وياخذ مننا الايجابيه السلبيه يرفضها. صحيح. تحياتي ونتواصل. يلا يبلغ